Donc d'abord غادي نهضروا على الموديل ديال ديباي. U est donné par la sommation sur toutes les fréquences possibles. Donc هذه هي U. U هي كندير لا سوم ديال جيت اوميغا او بار ديت اوميغا من زيرو حتى الاوميغا زيرو. اوكي دونك هذه هي الاكسبريسيون ديال الانرجي. نورمالمون حيت انايا ان حيت انا ما كنعرفش ان، حيت نورمالمون في الاول فاش خدمنا بالموديل ديال اينشتاين قلت لكم بان U هي ان او بار. مي دابا ان شنو هي ليكسبريسيون ديال ان راه هي جيت اوميغا ديت اوميغا. اوكي دونك هذا هو لو نومبر توتال ديال لي مود دو فيبراسيون اللي كيساوي دونك هذه هي الدونسيتي ديتا باغ يونيت دو فريكونس. الا درت لانتيغرال تعطيني لو نومبر توتال هذا. دونك هنايا ما تنساوش بان حتى هاد او بار دونك هذه غير اكسبريسيون ابروكسيماتيف. اما لا غولاسيون U نورمالمون خصني ندير لانتيغرال حيت حتى هاد او il dépend de اوميغا. نورمالمون خصني ندير لانتيغرال ديال جيت اوميغا ديت اوميغا او بار د اوميغا. اوكي اها دونك فاش خدمت الموديل ديال اينشتاين او بار كانت كونستانت دونك يمكن لي نخرجها غتبقى لي لانتيغرال ديال جيت اوميغا ديت اوميغا هو لو نومبر دوسيلاتور. اوكي دونك هذه هي هذه هي الغولاسيون مناش ننطلق. كنعرف بان الكريستال اللي سيبوزي ايزوتروب دونك لا فيتاس دي سون اتكون كونستانت. دونك هذه هي لابروكسيماسيون ديال ديباي. دونك لابروكسيماسيون ديال ديباي كنعتبر بان اوميغا دوكا كتساوي في اس كا. وهاد لابروكسيماسيون فين كنخدمها في لا برونش اكوستيك، حيت الا عقلتو كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات الا درتو فاش كنا طراسينا بالنسبه في الكوف تي دي طراسينا اوميغا اون فونكسيون دوكا. اوكي لقينا شي حاجه لا برونش اكوستيك شي حاجه دايره بحال هكا كوسينوس وهنايا ممثل ديالها. دونك هادي يمكن لي ندير له ابروكسيماسيون، يمكن لي نعتبره بحال اللي عندي ضربات هنا وضربات هنا. يعني اوميغا يمكن لي نكتب على اوميغا يمكن لي نكتب على شكل واحد عدد كونستانت ا فوا كا، وهاد ا بيان سور هو لا فيتاس دو سون. دونك ما تنساوش بان لا موديل ديال ديباي صالح غير بالنسبه لي برونش اكوستيك، الموديل ديال اينشتاين صالح بالنسبه لي برونش اوبتيك. اوكي دونك هادي ركزوا معاها. دونك دابا خصني لو كالكول ديالي باش نلقى او خصني نحسب هذا شنو هي جيت اوميغا. دونك ليكسبريسيون جينيرال اللي قلت لكم ديال جيت اوميغا هي هذه، هي في على وي بي 3 ديت اس، وهنايا نابلا اوميغا. دونك شنو هي نابلا اوميغا؟ هنايا نابلا اوميغا هي الديريفيت اوميغا بارابور هكا اللي هي في اس. دونك هي في اس يمكن لا تخرج حيت كونستانت. دونك كيبقى لي لانتيغرال ديال ديت اس على اس اوميغا كونستانت. دونك اس اوميغا كونستانت هو لو سفير دو ريون كا. دونك ديت اس هو غادي يكون دونك نورمالمون بور كا. دونك الا بغيتي تعرف لا سيرفاس دونك كنعرفو دي 3 كا هي نورمالمون ديريفي ديال 4 تيار بي كا 3 اللي هي 3. دونك كتجيك واحد 3 في 4 3 بي كا كاري ديت كا. دونك كتمشيك دونك كتبقى لي 4 بي كا كاري. دونك هذا هو ليليمون دو فوليوم 4 بي كا كاري ديت كا. دونك هذا ليليمون دو فوليوم الا اعتبرت 3 ديموس. دونك الا بغيت دي كاري كا الا كانت عندي سيرفاس شنو هو الديريفي ديرو سيرفاس ديال الديسك ديروا بحال ديروا على الديريفي. دونك شنو كتجيك هي 2 بي 4 ديت كا. دونك عقلوا على ليكسبريسيون. خلاص فاش كتكون عندك اون ديمونسيون كدير غير ديت كا. دونك كما قلت لكم هاد لا سيرفاس هي سيرفاس ديال سفير، هي لا سيرفاس اللي دايره بسفير. لو غيون ديالها هو كا. دونك بحال اللي عندك السيرفاس ديال سفير، عندك سفير ياك عندك واحد السفير لو غيون ديالها هو كا. هذيك اس اوميغا كونستانت هو هاد لا سيرفاس غير ديال السفير. شنو هو لا سيرفاس كتعرفوا ديال السفير؟ هو نورمالمون هو كدير ديريفي ديال 4 تيار الديريفي ديال 4 تيار 4 تيار بي 3 اللي هو كما قلت لكم 4
بي ك كاري ديت كا. دونك هذا هو داك ليليمون سيرفاس. دونك غادي نعوضو هاديك ديد اس بهاد القيمه هادي. دونك فاش نعوضو ديد اس بهاد القيمه هادي كتخبي كا او كاري. ها نورمالمون هنا غادي ندير لانتيغرال على كلش. دونك غندير لانتيغرال على كلش. دونك هنا يمكن لكم دونك هادي حيت هادي كتخبي كا او كاري ديت كا. انا بغيت شنو بغيت لانتيغرال ديال ديد اس بوغ اس اوميغا كونستانت. دونك هذا هو لا سيرفاس ديال هاد السفير هذا، حيت لانتيغرال هنا هو لا سيرفاس ديال السفير. شنو هو لا سيرفاس ديال السفير؟ هو كتخبي كا او كاري. اوكي. دونك هذا هو لا سيرفاس دون سفير. دونك غادي تجيو تعوضوها هنايا. دونك تجي تعوضوها هنايا كتخبي كا كاري، تجيك هي في على 2 بي كاري في اس 3 اوميغا. دونك هاد كا يمكن لكم تعوضوها باوميغا على في اس. دونك تجيك اوميغا كاري على في اس كاري، وهنا عندك واحد الفي اس. دونك تجيك واحد الفي اس 3 هنايا. دابا خصني نعرف حيت هاد لانتيغرال هذا من الزيرو لواحد الاوميغا، ماشي من لانفيني، مي حد بحال اللي عندي غير واحد لي فريكونس اللي مو بيرميز، ماشي تو لي فريكونس سون بيرميز. اوكي. دونك غادي باش نحسب هذيك لا فريكونس دو كوبور اللي كتسمى، كندير لانتيغرال من الزيرو حتى لهاديك اوميغا دي ديال جي اوميغا دي اوميغا كما قلت لكم هو لو نومبر ديتاب بوسيبل او لا هو لو نومبر دو مايل اليمونتير. اوكي. دونك غادي تحسبوا هاد لانتيغرال. انت عندك ديجا جي اوميغا حسبتيها هنايا. دونك ديجا جي اوميغا حسبتيها هنايا. دونك فاش تحسبها يمكن لكم تستنتجوا اوميغا دي هي هذه هي اوميغا دي. دونك هذه يمكن لكم ديمونطريو غير من هنا. هنا عندك واحد الاوميغا كاري. دونك فاش دير لانتيغرال تجيك واحد اوميغا 3 سور 3. وفاش دير من الزيرو لاوميغا دي دونك غتجيك واحد اوميغا دي 3 سور 3. وبيان سور فاش تبغي تحيد ديك الاس 3 خصك دير كل اس واحد على 3. وبويسك هنا عندك في اس اس 3. دونك فاش دير واحد على 3 تبقى لك واحد في اس هنايا. دونك هذه ديمونستراسيون سهله ما فيهاش مشكل. دابا الا كان عندي ا 3 ديمونسيون، دونك انا خصكم تردوا البال مع هاد لي ديمونسيون. يعني فاش كنقول ا 3 ديمونسيون عندي دي زوسيلاتور سباسيو او ليو دي زوسيلاتور لينيير. دابا هادشي اللي خدام هنا اعتبرت بان لوسيلاتور راه لينيير، يعني بحال قلتي ان سول ديمونسيون. مي الا اعتبرت دي زوسيلاتور سباسيو فاش خصني نضرب كلشي في 3. دونك كنبدا ب او. دونك هنايا او. الا خدمت الا قال لي اون كونسيدير لي زاتوم كوم دي زوسيلاتور اللي هما ا 3 ديمونسيون يعني ماشي لينيير. دونك خصك دير 3 من هنا، خصك تبدا دير 3 جي اوميغا او بار. اوكي. دونك هنايا خصك تردو مع 3 هادي. علاش؟ حيت شاك اوسيلاتور سباسيال اي ايكال 3 زوسيلاتور لينيير، وهادو ديال لينيير. دونك هادي ديال لينيير. دونك خصك تضربها في 3 باش تعطيك الانرجي ديال الاوسيلاتور سباسيال. اوكي. دونك دابا خصكم فاش تبغيو تحسبوا هاد او غطيحوا في هاد لانتيغرال اللي هو اوميغا 3 على اكسبونونسيال اش بار. دونك ديما كديروا كتبوزيو هذا، كديروا شونجمون دو فاريابل، تبوزيو اكس. دونك اكس هي اش بار اوميغا سور كابي تي. دونك كتجيك كاين واحد الاكسبونونسيال اكس ناقص 1 والفوق غتجيك اكس 3 على ديد اكس. دونك من بعد نتوما تسميو هذا واحد ا. اوكي. دونك هاد لانتيغرال ديال اكس 3 ديد اكس اكسبونونسيال اكس ناقص 1 بلاتي. دونك غطيحوا في هاد الانتيغرال هذا. دونك غتجيو في هاد الانتيغرال هذا. اوكي. يمكن لكم تسيبوزيو عاوتاني تيتا هي اش بار اوميغا دي سور كا. دونك تيتا 3 غتلقى واحد العلاقه، واحد تيتا 3 هي هادشي تحت كامل. دونك هاد تيتا 3 باش تجيكم هنا او هي 9 ان كا بي تي تي على تيتا على بيسوس 3. يبقى لكم هاد الانتيغرال هذا. هاد الانتيغرال هذا كيكون معروف الى سيبوزيت بان اكس دي كبيره بزاف، يعني اكس دي طون فيغ لانفيني. اوكي. اولا يمكن لكم تخليوها وتحسبوا السي في. دونك عندكم الحق تخليوها وتحسبوا السي في. دونك شنو هو السي في؟ هي لا ديريفي دو او بارابور ا تي. بيان سور هنايا عندكم هاد لانتيغرال اللي انديبوندون دو تي. دونك هنا هذا اللي ديروا له الديريفي. دونك تجيك هنا واحد تي 3 تي 3 سور 3. اوكي. دونك هادشي باين تقريبا. وهاد لانتيغرال كما قلت لكم يمكن لكم تخرجوه ديجا كيعطيوه. دونك ما عرفتش انا ما عطاوش. هو بي 4 على 15. دونك اكس 3 تي ديد اكس على ليكسبونونسيال اكس ناقص 1 هو بي 4 على 15. بيان سور على سيبوزيت بان تي est très inférieur à θ، يعني اكس دي très supérieur à 1، يعني من الزيرو للانفيني باش ندير هنا من الزيرو للانفيني. اوكي. دونك تلاحظوا هذه بالنسبه اباس طومبيراتور الى سيبوزيت، حيت هنا اكس ما تنساوش بان اكس اللي عطيتكم هنايا اكس عندها علاقه باش بار اوميغا. فين هي اكس دي.
عندها علاقه باش بار اوميغا سور كي بي تي. اوكي. دونك الا اعتبرت اكس دي صغيره بزاف يعني كنعتبر بان اش بار اوميغا صغر من كي بي تي، ولا اعتبرت اكس دي كبيره بزاف يعني كنعتبر اش بار اوميغا سور كي بي تي كبر من واحد، يعني اش بار اوميغا كبر من كي بي تي، يعني او التمبيراتور. دونك حنا نخدمو في الحاله الاولى هي اكس تري انفيريور ا 1 يعني باش او تمبيراتور، دونك حيت قلنا او تمبيراتور يعني تي تري سوبيريور ا تيتا. دونك هاد الحاله آه يمكن لي ندير واحد ديفلوبمون ليميتي هنايا، يمكن لي ندير ديفلوبمون ليميتي هنايا لي فين ليكسبونونسيال، هاد ليكسبونونسيال اكس. دونك يمكن لي ندير هاد ليكسبونونسيال اكس هي واحد زائد اكس، دونك يمشي لواحد مع الواحد تبقى لي واحد الاكس، والفوق اكس 3 دونك تبقى لي اكس او كاري، وتجيك لانتيغرال ديال اكس او كاري. اوكي. دونك تجيك هادي السي في نورمالمون من الاحسن ديروا لابروكسيماسيون في يو، ومن بعد عاد ديروا الديريفي باش تطيحوا في السي في. دونك هنا داروا لابروكسيماسيون في السي في، دونك هادي هي السي في. ليكسبونسيال اكس نعوضها بواحد، او ليكسبونت اكس ما غاديش نقيسها حيت لا نعوضها بواحد حيت اكس تري انفيريور ا 1. دونك تجيك اكس اس 4 في واحد، ولتحت تجيك اكس زائد واحد ناقص واحد اللي هي اكس او كاري. دونك اكس اس 4 تمشي بواحد الاكس او كاري تبقى لي اكس او كاري الفوق، دونك تبقى لي واحد الاكس او كاري، دونك هي هادي اللي هنايا، وهنا تبقى لي واحد زائد اكس. دونك هنا تختزل الاكس وهذيك الساعه يبقى لكم الانتيغرال ساهل. دونك ما عرفتش صراحه واش ندير هادشي كامل ولا تنخدمو في لي زيكزارسيس. دونك الا بان لكمش هاد لي ديمونستراسيون بغيتو نعاودهم نديروهم كاملين، مع ان كيبان لي صراحه كيبان لي هادشي ما تلقاوش فيه مشكل حيت غير لي زانتيغرال حسب الانتيغرال المهم هو تحفظوا العلاقات ديال السي في دونك من بعد فاش نحسب في لاباس تمبيراتور، حيت قلنا المشكل ديال الموديل ديال اينشتاين هي اباس تمبيراتور. اباس تمبيراتور اللي عقلتو في الموديل ديال اينشتاين لقيتو ديبون د ليكسبونونسيال، الور في الموديل ديال ديباي كنلقاه بانه ديبون تي اس 3، والاكسبيريمونتال قلنا حتى هي ديبون تي اس 3. دونك كنلاحظوا بان الموديل ديباي اي اون بون لاكور افيك ليكسبيريونس. اوكي. دونك هذا هو الفرق ما بين الموديل ديال اينشتاين والموديل ديال ديباي. الموديل ديال ديباي هو اللي قريب للحقيقه، هو اللي صالح، هو اللي كنخدموا به نورمالمون. اما الموديل ديال اينشتاين صالح غير في او تمبيراتور. دونك جو بونس نتلاقاو فيديو واحد اخر. دونك هذه هي لا كورب ديال السي في اون فونكسيون ديال تي سور تيتا. دونك كتلاحظوا بان او تمبيراتور كتقول ل 3 ان كابي يعني الاخر كلاسيك، واباس تمبيراتور كتشبه لتي 3. اوكي. دونك نتلاقاو فيديو واحد اخر نهضروا شويه على ديلاتاسيون تيرميك. بالنسبه لي فهمتوش هاد لي ديمونستراسيون بغيتو نعاودهم، سينو غادي نديرهم شي تي دي او شي 3 زيكزيرسيس من كازو نحطو فيهم هادشي كامل. دونك نتلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو تشاو.